شوفوا هذا الموديل، هذه القصة والفيكة مالتها كلش راقية وحلوة، ولونها راقي احمر. شوفوا شغلها من ورا، موديلها كلش مرتب وحلو، وفكرتها غريبة، وباللبس فد شي كلش حلو وراقي ومرتب. شوف هذا الموديل، شوفوا الشغل ماله، الشغل مالته كلش حلو وراقي، الردان مالته يجي بوف، شي مرتب وكلش حلو. توفر بيه قياسات من قياس 38 لحد قياس 42، توفر بهذا اللون الذهبي واللون الاسود، تجي شاكه صفح، شي مرتب وكلش حلو نزاكه، وباللبس راقي يصير. شوفوا الجمال بهذا الموديل، شوفوا الوانه شلون راقية وحلوه، الاسود والاصفر والاحمر، يعني موديل صدق راقي ومرتب وكلش حلو. الكلوشه مالته شوي كبيرة وشي راقي، قياسات متوفرة من قياس 38 لحد قياس 42، يعني موديلاتنا احنا كلها نزاكه والتاخذ ما تخسر. شوف هذا الموديل المرتب واللونه كلش حلو وراقي، يجي ردن قصير سلفي، موديله ما كلش حلو وقماشته جديدة، قياسات متوفرة من قياس 38 لحد قياس 44، باللبس فد شي راقي ومرتب وحلو. شوف هذا كله كريستال شغل. شوفوا موديل هذا الذهبي، لونه كلش حلو مرتب وراقي. شوفوا ال design مال ردن، ردن يجي بوف، موديله كلش حلو مرتب وراقي، وقياساته من 42 لحد قياس 46، عليه عروض وتخفيضات، قطع محدودة. شوفوا الموديل واللون الراقي، لونه جديد والقصة مالته كلش حلوة وراقية، وقياساته يتوفر من قياس 42 لحد قياس 46، وضاعة كلها جديدة، اللون مالته فد شي كلش حلو. شوفوا الردن مالته يجي بوف، شغله راقي كلش حلو مرتب. فستان قصير اللي يدور له شغل نازك ومرتب وشغله جديد وغريب. شوفوا القماشه مالته كلش راقية وحلوه، هذا كله مشتغل كريستال. شوفوا الشغل ماله، يتوفر من قياس 44 لحد قياس 50، يتوفر عندنا خدمة توصيل جميع محافظات العراق. يجي ردن، الردن مالته كلش حلو. شوفوا شغله، يعني موديل صدق.